دلوقتي وصفه صدور فراخ اموت فيها، وان شاء الله تعجبكم انتوا كمان. معانا طاسه سخنه على النار، مشروم مقطع، رشه ملح، فلفل اسود، سبانخ، معلقه زعتر. خلاص كده هنشيل الطاسه على جنب عشان نشوف هنعمل ايه بالفراخ. هيبقى معانا صدور الفراخ، قلت لهم رشه ملح وفلفل. يبقى معانا الصدر كده، شقه كده مش للاخر بس كده بالمنظر ده. نشيلها نحطها في الطاسه اللي هندخلها الفرن. خلاص كده خلصناهم. رشه بابريكا، نحط على الوش حبه جبنه، ندخلها الفرن على درجه حراره 200 نص ساعه. خلاص كده خرجت من الفرن. انا بس حطيت لها ريحان وشيري توميتو بالهنا والشفا.